السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد مساكم بكل خير. من مميزات القصص انها تساعد على النوم، هذا اول شيء. ليش؟ لما تجي تنام انت تحط قصة، فتسمع الكلام اللي بالقصة، انت قاعد تتخيل، فالخيال هذا هو اللي يولد عندك، يجيبك النعاس، النوم. انا من الناس ما نام الا سبحان الله، يعني ما نام الا احد يسولف عند راسي انام، او يقول القصة، اسمع قصص كذا وانام. ما عمري نمت كذا طبيعي، يعني لازم احد يقرق فوق راسه، عادي انام بالازعاج ما في مشكلة. كذا احب اللمة، احب أبعطيكم قصة بهذه المناسبة. الواحد كان في أرض، وحاول جميع المحاولات انه ينام وما قدر ينام. القصة قبل 37 سنة. القصة هذه من 37 سنة. يقول لك راح لشيوخ، راح حتى الدكاترة النفسيين. يقول لك ذاك اليوم مع أحد أصدقائه، يقول له ايش رايك؟ طيب الحين أنت بك أرق صح؟ وتبي تنام، واستنفذت كل المحاولات أنك تنام وعجزت تنام صح؟ قال لي والله صح، وأنا تعبت والله، اني حتى لو نمت انام 5 دقائق. يقول ماني مصحصح، ما ادري. يقول انا عندي لك حل، اطلع للبر لحالك. هنا بدت السالفة. اطلع للبر لحالك، وروح مكان يكون به جن، صاحبه خبرة بالمواضيع هذه. يقولك لا رحت للمكان هذا وفي جن، انت راح تشعر بالخوف، ومن الخوف راح تنام. ترى سبحان الله احيانا الانسان من الخوف ينام، يجيك نوم مع ان تحس انه غلط، بس سبحان الله كذا، كل ما حسيت بالخوف اكثر كل ما جاك نوم اكثر، وشعرت بالنعاس اكثر. فسمع كلام خويه. ثاني يوم يجهز اغراضه، وعلى قولتهم العزبه، وراح للبر. اخذ معه فراش وبطانيه مخده، على اساس انه يسمع كلام خويه ويروح للمكان هذا ويحس بالخوف وينام. هو يبي ينام المسكين، هو هذا اللي شاغل باله انه ينام. شغل سيارته، طبعا طلع وقت قريب الليل، وراح للمكان اللي وصفه له خويه. طبعا قبل ما في قارمن، ما في خرائط، لكن عن الوصف. وحتى اليوم ذا، يعني اذا الحين والله بعض الناس يرسل لك موقع انك انت تلخبط، لو والله لو يوصف لك الموقع انك تمشي عليه مضبوط 100%، احسن من الخرائط. ما علينا. وجاء للمكان، المكان كله أكثر كهوف وغار وشعيب وشجر ميت وحيوانات. هذا نيص، هذا ذيب، هذا كلب، هذا ضبع، أنواع الحيوانات. شاف الغار، يعني الغار مكان زي ما تقول الغار فتحة بالجبل، يعني مو كهف. الغار مو كهف، ترى يختلف الغار عن الكهف. الغار زي ما تقول فتحة داخل جبل، بس انها مي يعني على قولتهم مي عميقة، يعني لا، يعني بينها، يكون بينها وبين تشوف برا يمكن نص متر. جلس بالغار الين جاء الليل،
على الساعة 1 2. وهو قاعد بالغار ويسمع صوت أحد متجه يمه. شعر بالخوف، شعر بمر كبجته. هو أصلا رايح وعارف المكان إنه في جان وفي حيوانات مفترسة، والمسكين وش يبي ينام بس. هذا اللي طالبه إنه ينام. إلا المسكين يوم سمع الصوت ما جاه نوم، بالعكس يحب يحط راسه يغمض، عاجز ينام. إلين وصل اللي قاعد يمشي عنده، إلا يطلع رجل لابس أبيض بأبيض، دخل وسلم عليه، قال السلام عليكم. وهذا طبعا من الصدمة ساكت وخايف ومتهول من هذا الرجل. قال أنت أبسألك أنا، أنت جان ولا أنس؟ قال اقعد. قال أنا من الجان. قال صدقني، تدري أنا مراقبك من 10 سنين، أنت ما يجيك نوم صح؟ واللي خلاك تجي هنا خويك صح؟ عساس إنك تنام. قال لي والله. طبعا شكل الرجال اللي قدامه يعني شكله ما يخوف، يعني الرجل عادي جدا، بس إنه لابس أبيض وأبيض بأبيض، له لحية بيضة، حواجب بيض، رموش بيض. قال أنت سويت كل المحاولات هذه صح؟ عشان تنام. قال لي والله أنا كل شيء سويته عشان أنام، عجزت. يقول ما قدرت أنام، ما أدري إيش بلاي. قال اسمع، ترى جيتك المكان هذا غلط. أولا في جان مؤذي بالمكان هذا، وفي حيوانات مفترسة، في ضباع، في ذئاب، في كلاب مفترسة، في. المهم أنا بقول لك عندي طريقة إنك تنام. قال الحين أنت تجي تحط راسك ما تنام صح؟ قال ما تقول شيء قبل النوم؟ قال لا. قال ما تقرأ قرآن؟ قال قرآن؟ لا والله ما أقرأ قرآن. قال هنا المشكلة. كيف تبي تنام نوم عميق وما ما يجيك أرق وأنت ما تقرأ قرآن؟ اقرأ قرآن، صدقني لو تقرأ قرآن أنه يجيك نوم على طول. وعلى الطاري القرآن الكريم يقولك في صورة إذا قريتها يجيك نوم، بس ما أدري وش. لو تبحثون يعني بجوجل يقولون في صورة لو تقراها يقول يجيك نوم على طول. سبحان الله. أتوقع يا سورة البقرة أو سورة العمران، أحد الصورتين هذولي. قال شوف، أنا الحين أبمشي معك، أبحميك لين ترجع تطلع من البر هذا، ولا تجي هنا مرة ثانية، واسمع كلامي، اقرأ قرآن قبل لا تنام، وصدق راح يجيك نوم. فعلا طلع الرجال من الغار ومعاه هذا الجني المسلم، وظل يمشي معه، طبعا هو بالسيارة، ويمشي معه الرجلين هذا الجان إلين وصله للطريق الأسفلت. قال يلا بأمان الله، وودعه ورجع لبيته، ويمسك القرآن ويقعد يقرأ القرآن. أول صفحة ثاني صفحة إلا الرجال طفى نام خلاص. ترى القرآن الكريم أخذ إنك تقرأ وكل حرف لك حسنة، واضف على ذلك طمأنينة تجيك في قلبك، واضف على ذلك يبعد عنك الشياطين والوساوس. ولما تيجي تنام قبل تقرأ قرآن، قبل لا تنام تقرأ قرآن، صدقني إنك تحط راسك على طول بدون ما تفكر بأي شيء.
ويعطيكم العافية ومع السلامة. أتمنى تكون العبرة من هذه القصة إنك يعني تقرأ قرآن وتستلذ بقراءة القرآن. أنا من الناس والله العظيم، أنا قبل والله أركب السيارة أحط أغاني، فلما صرت أحط قرآن والله العظيم لما كنت أحط أغاني أعصابي زفت، هذا يلف علي يعصب، هذا ما أدري أتلك على الناس كذا تجيني عصبية. والله العظيم يوم قمت أحط قرآن أحس براحة مي طبيعية، والله العظيم بدون مبالغة، طمأنينة وراحة، وما حد يستفزني، حتى لو يجي واحد يلف علي ويصدمني والله العظيم إنه ما همني، من زود الطمأنينة والارتياح. يعطيكم العافية ومع السلامة.